Hi again and welcome to my channel. So today, as I promised in the last video, we are going to talk about the different uses of the simple present tense. But first, we are going to learn how can we form negative and interrogative in this tense. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي كما وعدتكم اننا في الجزء الثاني غادي نشوفوا يعني مختلف الاستعمالات ديال المضارع البسيط. غادي نشوفوهم، لكن قبل من ذلك غادي نشوفوا كيفاش يمكننا نطرحوا السؤال في المضارع البسيط in the simple present tense، وكيفاش يمكننا نديروا النفي negative form الجملة المنفية. وقبل ما نبداو ما تنساش دير اشتراك للقناة، لايك الفيديو وتبارطاجي باش تعم الفائدة. على بركة الله. So if you remember, we formed the simple present tense by using subject plus verb plus object, and this is the affirmative form. وهذا هو affirmative. مثال: I play, you play, he plays, she plays, it plays, you play, we play, they play. هذه هي القاعدة اللي شفناها في الدرس السابق، وهذا هو affirmative. دابا غادي نشوفوا كيفاش يمكننا نديروا negative form. So to form a negative form we need subject plus verb to do plus not plus the main verb. وهذا المين verb كيكون في الحالة الأصلية ديالو. هنا نعطيو مثال. عندنا I play، هذه affirmative. بغيت أنا ألعب، بغيت نردها للنفي، أنا لا ألعب. اش كنديرو؟ اش كتقول القاعدة؟ subject plus verb to do، يعني subject I plus verb to do plus not اللي هو باش غادي نديرو النفي. يعني هاد verb to do هو auxiliary verb، الفعل المساعد، يعني كنحتاجو في النفي او لا حتى في الانتروغاتيف فورم كنحتاجو الفعل المساعد اللي هو verb to do. يعني كنقول I play affirmative، الا بغيت نردها نيجاتيف غادي نحتاج do plus not باش تولي منفيه، جمله منفيه. كندير I do not play. do not يمكن لي نختصرها في don't. I don't play، you don't play، he does not play، he doesn't play، she doesn't play، it doesn't play، you don't play، we don't play، they don't play. إلا لاحظتوا هنا أن الفعل الأساسي كيبقى في البيس فورم ديالو، في الحالة الأصلية ديالو، وهو الفعل الأساسي هو هنا to play. في القاعدة الأولى كيفاش كنكونوا المضارع البسيط، قلنا على أساس أن in the third person singular we add s or es or ies at the end of the verb. لكن هنا في النيجاتيف فورم ما كنصرفوش الفعل الاصلي، ولكن كنصرفو غير الفعل المساعد اللي هو verb to do. هنا كنقولوا I do not play، you don't play، he does not play، she does not play، it does not play. دونك ما كنصرفوش الفعل الاساسي، ولكن كنصرفو غير الفعل المساعد. نذكر بالقاعدة. So to form a negative form we need subject plus verb to do plus not plus the main verb. والmain verb كما قلنا الفعل الأساسي ما كيتبدلش. هنا عندنا على سبيل المثال verb to play، كنقولوا I play affirmative، بغيت نرد على النيجاتيف أنا ألعب، بغيت نقول أنا لا ألعب I do not play، I don't play. والفعل الأساسي كيبقى كما هو. خصوصا عقلوا على هذه النقطة هذه في the third person singular في he she and it. كنديرو he does not play، she does not play، it does not play. ندوزو الانتروغاتيف فورم. So to form the interrogative form أو باش نطرحو السؤال في المضارع البسيط، شنو كنحتاجو؟ ديما كنحتاجو فعل مساعد اللي هو verb to do، auxiliary verb اللي هو verb to do. كنقولو في affirmative I play، negative كما شفنا دابا كنديرو I don't play. interrogative اش كنديرو؟ كناخدو هاد الفعل المساعد اللي هو verb to do كنحطوه قدام الجملة بكل بساطة. I play كنزيدو لها do I play وكنطرحوه علامة استفهام. you play كناخدو verb to do اللي هو الفعل المساعد كنحطوه قدام الجملة. do I play he plays كتولي does he play. كما قلنا عندنا فعل مساعد كنصرفو الفعل المساعد والفعل الأصلي كيبقى هو ما كيتبدل. دونك كنديرو he plays does he play، she plays does she play، it plays does it play. ميمكنناش نقولو does he plays خطأ أو لا does she plays خطأ. does he plays كيتصرف غير الفعل المساعد وكنطرحو علامة استفهام. وبطبيعة الحال الضمائر الأخرى راه الفعل ما كيتبدلش. do you play، do we play، do they play. So now let's move
to see some different uses of the simple present tense. دابا غادي ندوزو باش نشوفو بعض الاستخدامات ديال المضارع البسيط. And the first use is for habits and for things that happen sometimes or all the times. يعني we use simple present tense to talk about habits or things that happen sometimes or all the times. كنستخدموا المضارع البسيط باش نهضروا على العادات اليوميه او بعض الافعال او الاشياء اللي كتكون بشكل متكرر، ماشي بالضروره بشكل يومي ولكن بشكل متكرر، ربما شبه يومي ربما، ولكن كتكون افعال اللي هي متكرره. وغادي نشوفوا يعني بعض الامثله باش نزيدوا نوضحوا اكثر. The first example: I get up at 8 o'clock every day. استيقظ على 8 كل صباح. هذه واحد القاعده، واحد العاده اللي كتكرر يوميا. I get up at 8 o'clock every day، يعني كل صباح كنفيق مع 8. هذه عاده يعني كنستعمل فيها المضارع البسيط. سامي goes to the gym 3 times a week. سامي يذهب إلى القاعة الرياضية 3 مرات في الأسبوع. هذه واحد العادة اللي كتكرر ماشي بشكل يومي ولكن يعني كتكرر 3 مرات في الأسبوع. She visits her parents every Saturday. هي تزور والديها كل يوم سبت. نشوفوا الاستخدام الموالي. ومثال آخر كذلك لاستعمالات ديال المضارع البسيط هو when we talk about things that are true in general. For example, Ahmed lives alone. He works in a small company. She teaches English. وآخر استعمال اللي غادي نشوفه هو في المواعيد الثابتة في المستقبل. For example, future fixed schedules أو timetables, arrangements and so on. For example, كنقولوا the train arrives at 5 o'clock. القطار يصل على الساعة 5. ماشي the train will arrive. No, the train arrives at 5 o'clock. مثال ثاني: the meeting starts at 9 o'clock. الاجتماع يبدأ على الساعة 9. ما كنقولش the meeting will start. The meeting starts at 9 o'clock. نتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو هذا، في هذا الدرس. ما تنساوش ديروا اشتراك للقناة، لايك الفيديو وتبارطاجيو باش تعم الفائدة. وإلا عندكم شي سؤال خليوه لي في التعليقات ونشوفكم في الفيديو الجاي إن شاء الله.